ممكن اعرف انت وقفت ليه؟ ما هو انا حضرتك في الاخر انسان، يعني لحم ودم وعروق وشرايين، واللي بيحصل ده كتير قوي الحقيقه. الشمس ما طلعتش الصبح، وزلزال يرجرج البيت، وغزال تاكل ابويا بيض بالسمنه البلدي، وانت في الاخر تقولي لي انا من كوكب تاني. انت ليه مش مصدق؟ انا من كوكب تاني فعلا يا ستي ان شاء الله تكوني عروسه البحر، اتفضلي انزلي بلاش وجع قلب على المسك. قلت لك عايزه اروح الهرم. هي البعيده فهمها تقيل ولا ايه؟ ما قلنا الهرم ما ينفعش بالليل، اول ما النهار يطلع خدي بعضك وروحي الهرم زي ما انت عايزه. انت حاطه ايدك على راسي ليه؟ انت يا بت، انت فاكره ان انا كده هضعف؟ والله في سماء لو حطيتي ايدك فين برضه هكرشك من التاكسي. امشي بره. يلا بينا. هو كان في حاجه بتزن ولا انا وداني اللي بتصفر؟ يلا بينا. يلا بينا على فين؟ نروح. ايوه بس انا عربيتي ما بتروحش كواكب، دي اخرها سوق العبور. انا مش رايحه الكوكب دلوقتي. طب تحبي اوديك اوتيل معين ولا اشوف لك حاجه على ذوقي؟ لا انا هروح معاك. هو انت يا بنتي مالكيش اهل؟ فكك بقى من الحوار ده، يلا اتحرك. فكك؟ انت ايه من كوكب الدويقه؟ انت هتتحرك ولا افجر لك العربيه؟ الهي تنفجري انت وغزال في يوم واحد. اتفضل الشاي يا سي عبد. تسلم ايديك يا ست الكل، عقبال ما نشرب شربات فرحي. يوه احنا خلاص عجزنا بقى يا عبد. اوعي تقولي كده، ده انت ست العرايس. الله، ما تكسفنيش امال بقى يا عبد. الملح فين ياما؟ عندك في الدرج. سبحان الله، معقول الكناريا اللي قاعدة قدامي دي تخلف غوريلا زي دي؟ انت متأكدة ان البت دي بنتك يا عطيات؟ غلبت معاها 100 مرة اقول لها بلاش تجعر. انا مش عارفة البت دي طالعة مسترجلة لمين. المهم ما قالوش حاجة في التلفزيون عن الزلزال يا سي عبده؟ عمالين يروا في كلام فاضي، بيقولوا ان اللي حصل ده مش زلزال. الله، امال الرجراجة اللي كنا فيها دي ايه؟ بيقولوا خلل في النظام الشمسي، وامريكا بتتهم روسيا ان القمر الصناعي بتاعها وقع في مصر. يا اختي، هي امريكا دي حاطه مناخيرها في كل حاجه كده. عملت لك عشوة هتاكل ايدك وراها. تسلم ايديك يا غزال. مش كنت تمسك في مندو يجي ياكل معانا؟ وانا معطله من الصبح، فراح يعمل نقلتين كده بالتاكس. ربنا يفتحها عليه ويكرمه ويحنن قلبه عليا. شوفي البيت. عبود انت هتستعبط؟ انا قلت لك هروح معاك، انت ما بتفهمش ولا ايه؟ ما تيجي تاخديني قلمين احسن، ولا اقول لك ما تقلعي الجزمه وتحشريها في بقي او تضربيني بيها على دماغي. كل ده رغي ملوش لازمه. ها يا بنتي انا ساكن في الغوريه. طب ايه المشكله؟ يا انسه الاسعار غليت والناس تعبانه، وانا لو دخلت بيكي بفستانك القصير ده كوكب الغوريه كله هيعمل عليكي عزومه، والحاضر هيبعت للغايب مسج. طب خلاص اشتري لي لبس تاني وتصرف بقى يا اخي. واشتري لك ليه وانا خلفتك ونسيتك؟ مش انت هتشتري فستان بفلوس؟ امال هشتريه بكرتونه بيض. ما هو انا اصلا ما عنديش فلوس. افهم من كده ان انت مش هتدفعي الاجره. ايوه، اصل انت مش واخد بالك، احنا الكوكب بتاعنا ما فيهوش فلوس، وكمان جايه من كوكب مفلس، هي ناقصه فقر. اسمعي يا بنت الناس، انا من ناحيتي بكح تراب، اذا كنت طمعانه في قرشين شوفي لك حد غيري. يلا يلا اتكلي على الله. بس انا اخترتك انت. عذرك معاك، انا عارف طبعا ان انا عندي جاذبيه والسياح كلهم بيقعوا في دباديبي، بس للاسف السياحه اتضربت والعربيه عليها اقساط، وورشه النحاس العنكبوت معشش فيها، وبيتنا قايل للسقوط. عارفه كل حاجه عنك، وبتشتغل في المتحف الزراعي وبتقبض 480 جنيه مصري، وبتروح مره في الشهر، وحبيت خواجايه من 7 سنين واديتك الطرشه ورجعت بلدها. انت جاسوسه يا بت ولا ايه؟ انت جبت المعلومات السريه دي منين؟ اسمع يا واد مندو، انت ايه وكمان عارفه اسمي؟ طول ما انا في الكوكب بتاعكو انت مش هتفارقني ولا لحظه. ليه عافيه يعني؟ ايوه، ليك شوق في حاجه؟ انا متاكد انك من كوكب الدويقه. ومن الغورية الكوكب زين دق نحس الجد وبخور، ومن الغورية انا رايح فين؟ لفت لفة وتاني حضور وبخور، ومن الغورية انا رايح فين؟ لفت لفة وتاني حضور. طب بالاذن انا بقى يا عطيات. ومستعجل ليه يا عبد الواحد؟ ما تخليك يا عم عبد واحد، ايه بس اللي يطلعك تقعد بزلوعك؟ ما انا بقالي سنين قاعد بزلوعي. طب بقول لك ايه، مش احنا شركة في البيت؟ خلاص انت تتجوز امي وانا اتجوز ابنك. ها قلت ايه بقى؟ يوه انت اتهبلتي يا بت، ايه اللي انت بتقوليه ده؟ معلش يا عبد، اصل غزال مدب
واللي في قلبها على لسانها. هي فعلا مدب وزي الجاموسة كمان، بس تعرفي البت دي برضو كلامها موزون. موزون ازاي يعني؟ جرى ايه يا اما ما تفتحي مخك؟ ما هو اكيد في حكمة من عند ربنا. ده جوزك الله يرحمه حافي ورايا اكتر من 2 سنين عشان ابيع له نص البيت، وانا ما وافقتش الا قبل ما يموت بشهر. طب وتفتكر ايه الحكمة من كده يا عبدو؟ نكون شركة في البيت وايه كمان يا عبدو؟ وشركة كمان يعني في كل حاجة. ايوه كده، وتبقى بزراميط يا معلم. جاتك داهية في الفاظك. فاكر يا عبدو اخر حاجة عملها ابراهيم جوزي الله يرحمه قبل ما يموت كانت ايه؟ بصراحة مش فاكر، اصل ابراهيم كان ريحه تقيل شوية، ما زعليش وقعدته ما تلزمش وما تلزش كمان. المرحوم وثق عليا يا عبدو. ايوه صحيح، قال لي حط عطيات في عينيك. وانت حطيتني يا عبدو. طبعا، ده انا حطيتك في عيني وفي قلبي كمان. وانا من ايدك دي لايدك دي. ايوه بقى، اموت انا في السهواكه. خلاص كده نقول مبروك يا عصافير. الله، هي دي الغورية؟ ايوه. يعني انت ساكن هنا؟ ايوه. طب ما يلا نطلع. قبل ما نطلع عايز اعرف هتلزقي في قفايا زي القرادة كده لحد امتى؟ اول ما اخلص المهمة بتاعتي. يا بنت تكوني ارهابية وناوية تفجري الهرم. احنا الكوكب بتاعنا ما فيهوش ارهاب ولا عنف، احنا كوكب مسالم. هتقول لي كوكب تاني. ما علينا، المهم انت عايزة ايه من الهرم بالظبط؟ اعرف سر بنى الهرم. بتضحك ليه؟ الله العظيم يا بنتي، كوكب الارض بجلالة قدره بقاله قرون ما عرفش سر بنى الهرم. هتيجي انت يا بنت امبارح تعرفي السر؟ روحي يا بنتي، اركبي سفينة الفضاء بتاعتك واتكلي على الله. يلا روحي. انت هتوصلني هناك يا مندو ومالكش دعوة. اصل انت مش واخده بالك، الفرعون اللي صمم الهرم كان حويط وكتوم. خديها مني، انا راجل خريج سياحه وفاهم ودايس في الفرعوني جامد. دايس ايه؟ انت هتشتغل لي؟ ده انت اتخرجت بطلوع الروح واخر سنة طلعت بمادتين. الله يحرقك، انت بتجيب المعلومات دي منين؟ اسمع يا مندو، احنا الكوكب بتاعنا متقدم عن كوكب الارض ب10,000 سنة، يعني دماغنا غير دماغكم خالص. طبعا احنا دماغنا متكلفه. وبعدين ايه الغرور ده؟ عايز تفهميني ان انتوا عندكم تكنولوجيا زي بتاعتنا؟ التكنولوجيا بتاعتكم بدائية جدا. طب انا عندي فيسبوك. السخافات دي اتخلصنا منها من زمان. عندكم توك توك؟ طبعا، بس مش بيمشي على الارض زيكم. امال بيمشي ايه؟ على السقف زي الصراصير؟ لا، بيطير. وهات خالتك. الحمد لله على السلامة يا مندو. انا كان قلبي حاسس ان الليلة دي مش هتعدي على خير. يا حبيبي انت ايه اللي مصحيك لحد دلوقتي يا كن؟ كلام في سرك، في حاجة حصلت طيارة النوم من عينيا. حاجة ايه؟ من كام ساعة سمعت زغروطة جاية من بيتكم. يا سلام، يعني كل البلاوي اللي حصلت النهاردة ومفيش حاجة قلقتها غير الزغروطة اللي جايت من بيتنا؟ ما هي حاجة تقلق برضه عننا. اتخمد يا كني، الهي تنام ما تقوم. طب اديني مفتاح التاكسي عشان اظبطه لك للصبح. طب ما انت معاك نسخ. انت متأكد من الكلام ده؟ استغفر الله العظيم. اسمع يلا، انا لازم اخدك لدكتور يعمل لك عمرة في دماغك. والله لو جبت لي عالم ذرة مفيش فايدة، الدماغ فوتت من زمان. طب تصبح على خير يا كني. استنى بس. عايز ايه يا زفت؟ مش احنا اصحاب من زمان؟ احتمال. خلاص خدنا نام معاك لحسن جدتي تعبت من نوم الورشة. هي الناس كلها عايزة تنام في بيتنا النهاردة ليه؟ بلاش بيتكم، انام في الأوضة اللي فوق السطوح. غزال اجرتها. تاهت ولقيناها. غزال عايزة مني خدمة هظبطها وتديني الأوضة. خدمة ايه بقى اللي عايزاها منك الجاموسة دي؟ عايزة تتجوزك. لما اقابلك بكرة هقنعك، بس يا ريت تفكرني. طب ايه رأيك بقى، انا لا هتجوز غزال ولا انت هتاخد الأوضة، وفكرني بكرة اديك بالبلغة. سلام يا صاحبي. ما يلا يا أمورة، انت هتعملي لي فيها برنسيسة ولا ايه؟ انزلي. اتأخرت كده ليه؟ بقولك ايه، من اللحظة دي تنفذي اللي بقولك عليه من غير رغي كتير. حاضر يا سي السيد. وكمان عرفتي سيد؟ اتحركي اتحركي. هو ده باب العمارة؟ لا، باب زويلة. ايه مش عاجبك؟ عاجبني يا برنس. الكوكب قال. هي الدنيا ضلمة كده ليه؟ بطلنا نركب لمبات ترشيد للاستهلاك. وانتوا ليه عاملين السلم خشب؟ بنوفر اسمنت. عندك اعتراض؟ بالعكس، دي فكرة كويسة جدا، انا هعمل زيها في الكوكب بتاعنا. طب اوعي بس لا تتكفي على وشك مندو كده، رحنا في داهية.